أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس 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 وضحاها والقمر قاف موٹا بنا والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار قلنا کریں والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا غين مٹی پڑھنی ہے يغشاها والليل إذا يغشاها اب اگلے لفظ میں مادہ بچ اس کو دو الف لمبا کریں چار مطلب والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض बहुत मोटा पढ़ना وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها
lagi taqwaha Uri ayat فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح حاتني أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب خاب من دساها पूरी आयत وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها पूरी आयत إذ انبعث أشقاها فقال لهم فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم
بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم.